السلام عليكم. فيديو جديد في الدارة ال اللي حطمت فيها الاطار المرجعي وحاولت نجمع جميع الاسئله اللي ممكن توضع في الدارة ال. قبل ما نبدا نجاوب على الاسئله نفهموا اشنا هي ال اللي هي الوشيعه، المعامل التحرير الذاتي ديال الوشيعه كنرمزوا لها بهذا الشكل. من طبيعه الحال كتلقاو بان عندها ال وعندها ار. اش كتعني هذه؟ ال هو المعامل التحريض الذاتي، معامل التحريض الذاتي للوحده ديالته اللي هي الهنري، كنرمزوا ليها باش. و ار هي المقاومه الداخليه ديال الوشيعه هذه. وعندها توتر، مثلا عندنا اي هو هذا، من طبيعه الحال هذا هو يو ال. توتر بين مربطي الوشيعه شحال كيساوي؟ يو ال كتساوي ال دي اي على دي تي زائد ار اي. من طبيعه الحال الا قالك المقاومه الداخليه مهمله، اذا ار بتساوي صفر، اذا بيولي يو ال كتساوي ال دي اي على دي تي. هذه هي العلاقه اللي خصنا نكونوا اللي بغينا نتعاملوا بها بزاف في هذا الدرس ديال ار ال. يعني هذه من بين العلاقات الاساسيه اللي خصو يكونوا في بالنا، هي يو ال كتساوي ال دي اي على دي تي زائد ار اي. ومن طبيعه الحال قانون اوم اللي هو يو ار كتساوي ار فوا اي. اللي بنشرح لكم حتى بالنسبه للدارة، بالنسبه للوشيعه ال تتستجب لرتبه التوتر اما غتكون صاعده ولا نازله، يعني بحال الشكل ديال المكتف. هي المكتف كيخزن طاقه كهربائيه والوشيعه كتخزن طاقه مغناطيسيه، حتى هي تستجب لقدره لرتبه التوتر. كيفاش؟ يعني مثلا عندي هذه هي الوشيعه على التوالي مع ار، من طبيعه الحال عندها مقاومه ار، اما كيكون في المربط رقم واحد ولا المربط رقم جوج. اذا كان المربط رقم واحد يعني كاين مولد، يعني كاينه رتبه توتر صاعده، رتبه توتر صاعده، رتبه توتر صاعده، توتر صاعده لمعاينه التوتر بين مربطي ار، يعني بهذا الشكل. اذا سديت المربط رقم واحد كيكون يو ار، يعني المعاينه ديال التوتر بين مربطي المقاومه. اش كيبان لينا في رسم التذبذب؟ كيبان لينا في رسم التذبذب هذا الشكل، يو ار بدلاله دي كيكون بهذا الشكل. حتى هو عنده نظامين، نظام انتقالي ونظام دائم، يعني ممكن نقسموا هذا تسمى نظام انتقالي وهذا نظام دائم. نشوفوا الى حلينا رقم واحد وسدينا رقم جوج، يعني رتبه توتر نازله. يعني كيفاش؟ كيكون بهذا الشكل، يو ار بدلاله دي كتكون بهذا الشكل. حتى هي عندها نظامين، نظام انتقالي ونظام دائم، واللي غادي ندرسوها بالتفصيل وكيفاش ممكن نستمروا المنحنى. هي اللي بغيتكم وليداتي تردوا ليه البال في التمرين في الامتحان الوطني، اما غيعطيوكم يو ار ولا غيعطيوكم اي. غادي نتعلموا كيفاش نتعاملوا معهم بجوج. نمشيو لاول سؤال. الاول سؤال بين، السؤال الاول بين على التبيانه السابقه كيفيه ربط جهاز راسم التذبذب لمعاينه يو ار. دابا حنا بنديروا المعاينه ديال التوتر يو ار. يعني هذه اش كندير؟ كندير المدخل ديال يكريك هنا والمدخل ديال الهيكل هنا. علاش؟ لان الا غلقنا الداره من هنايا التيار غيدخل من هنا. اذا البلاصه اللي كيدخل منها التيار كيكون ماخذ ديال إيكغيك، والبلاصه اللي كيخرج خصو يكون مرتبط مع الهيكل. مثل يو ار و يو ال. مثلا ممكن يطرح حتى هذا السؤال. باش نمثل يو ار كنمشي قدام ار كندير يو ار، بحيث بما ان يو ار اصطلاح مستقبل يعني خص يكون التيار ضد منحى التوتر، و يو ال كذلك فهي بنفس الشكل. تفهمنا؟ نمشيو للسؤال الثالث. اما غيطلبوا منك
المعادله التفاضليه التي يحققها التوتر او ار، ولا المعادله التفاضليه التي يحققها شده التيار اي. اما غيكون هذا ولا هذا في الامتحان الوطني. كيفاش غنجاوبوا؟ كنبداو بنفس الخدمه اللي كنا خدمنا بالنسبه للطاره اخسي. كنبداو بالجمله المشهوره اللي هي حسب قانون اضافيه التوترات. غير حنا خصنا نبينوا واش عندنا رتبه التوتر صاعده ولا رتبه التوتر نازله. حنا نخدموا على رتبه التوتر صاعده. اش كتعني رتبه التوتر صاعده؟ يعني عندي ار وعندي ال، وبطبيعه الحال كاين المولد. هذه رتبه التوتر صاعده. يعني اذا كنا بنا رتبه التوتر صاعده كنخدموا مع هذه الطاره، اذا بنا رتبه التوتر نازله كنخدموا مع هذه الطاره. حسب قانون اضافيه التوترات اش كيقول؟ بان يو ار زائد يو ال كتساوي او، ونخدموا معها. يو ار حسب قانون هو ار فوا اي، واخا هي ار فوا اي، و يو ال شنو هي؟ ال دي اي دي تي زائد ار اي. الى ذكروا لنا مقاومه داخليه، اذا ما ذكروهاش ما كاينلاش تكتب هاد ار اي. هاد ار كبيره زائد اي في اي غنجيبها حدا ار صغيره. يعني اش بيولي لي التعبير؟ هو ال دي اي على دي تي زائد ار اي زائد ار اي. عندي الحق لان الجمع تبادلي. كما كتشوفوا هذا الحد وهذا الحد عامل مشترك اللي هو اي. اذا بتولي ال دي اي على دي تي زائد ار عامل لي اي كتساوي او. ونضع باش ما تبقاش متقلانه ان ار زائد ار كتساوي ار توتال. والتعبير اش بيولي؟ بيولي ال دي اي على دي تي زائد ار توتال فوا اي كتساوي او. من بعد اش كنديرو؟ كنقسموا كلشي على ار توتال، لان حنا المعادله التفاضليه التي تحققها اي من الافضل اي تبقى بوحديتها، يعني ما يكونش حدا المعامل. باش نتخلصوا من هذا المعامل ار توتال غنقسم هنا على ار توتال وهنا على ار توتال وهنا على ار توتال. اش بيبقى ليا؟ بتبقى ليا ال على ار توتال دي اي على دي تي زائد ار توتال مع ار توتال بتمشي اي كتساوي او على ار توتال. اذا هذه هي المعادله التفاضليه التي يحققها شده التيار اي في حاله رتبه التوتر صاعده. اما الا ما كانش عندنا رتبه التوتر صاعده، يعني ما كانش عندنا هذا المولد، اش بيبقى؟ يعني رتبه التوتر نازله ما كاينش غياب المولد، يعني بيكون عندي بحال هذا الشكل. يعني في هذه البلاصه او غتولي صفر، وصفر على ار توتال هي صفر. اذا هكا بيخرج لينا. هذه في حالة يطلبوا منا المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر شدة التيار اي. هكا بتخرج لينا هكا، يعني بتخرج لينا بحال هذا الشكل اللي هي ال على ار توتال دي اي على دي تي زائد اي كتساوي او على ار توتال. هذه اي. انا نشوفوا كيفاش بغينا نخدموا يو ار. تعلم هي وحده وعاد تعرف الاخرى. اذا تعلمنا هذه ممكن نعرفوا يو ار. تنعرفوا بان يو ار اش كيساوي؟ هي ار فوا اي. نعلم ان يو ار كتساوي ار فوا اي. اش غادي ندير؟ يعني انا خرجت باي وخصاتني يو ار. باش تولي يو ار يكفي نضرب في ار، نضرب المجموع في ار، يعني نضربوا الطرفين في ار. اش بيولي؟ بتولي ار ال على ار توتال في دي اي على دي تي ونضرب في ار زائد اي في ار زائد تساوي او على ار توتال في ار. ملي كتلاقى اي في ار، كتعطينا يو ار. اذا هي ال على ار توتال دي يو ار على دي تي زائد اي في ار اللي هي يو ار كتساوي او ار على ار توتال. هذه هي المعادله التفاضليه التي يحققها التوتر او ار. كما كتشوفوا سهله ما فيهاش بزاف، يعني يكفي تكون حافظ هذه العلاقه تعوضها. و يو ار كتساوي ار فوا اي، وكتخرج المعادله التفاضليه كما شفنا في الدار اخسي. دابا نمشيو للسؤال الرابع. يكتب حل المعادله التفاضليه على الشكل. اما غتلقاو هذا الشكل ولا هذا الشكل. الا خرجتي المعادله التفاضليه ديال اي، يعني الا خرجتي المعادله التفاضليه ديال اي
هذه اللي شفنا في الفوق اش غادي تلقى؟ غتلقى الحل ديال اي دو تي، لان المعادله التفاضليه خرجت باي، اذا الحل اكيد بيكون اي دو تي ا واحد ناقص اكسبونونسيال موان الفا تي. اما غتلقى هذا التعبير ولا غتلقى تي على طو، راه بحال بحال، راه نفس التقنيه اللي كتخدم بهادي هي التقنيه اللي كتخدم بهادي. غير بالنسبه لهنايا اشنو هو الفرق؟ ا واحد ناقص اكسبونونسيال موان الفا تي، راه الفا تتساوي المقلوب ديال طو، تتساوي المقلوب ديال طو تو سامبلومون، يعني الفا راه غتكون المقلوب ديال طو. هنايا بالنسبه لهذا الحل، الا خرجتي المعادله التفاضليه ديال اي غتلقى هذا الحل، الا خرجتي المعادله ديال يو ار غتلقى هنايا يو ار، بحال بحال. ونفس التقنيه اللي كتخدم بالنسبه لاي هي اللي كتخدم بالنسبه لليو ار، واللي خدمنا بالنسبه للدارة ار سي. كما علمتكم اول حاجه كندير عمليه النشر، كنشر يعني ا في واحد هي ا، و ا ناقص ا اكسبونونسيال موان تي على طو. ملي كتنشر كنمشي نديرو الاشتقاق. المشتقه ديال اي بالنسبه للزمان ا كتساوي صفر لانها ثابته، يعني يبقى ليا هذه المشتقه ديالتها ا كتبقى هي، والمشتقه ديال الاكسبونونسيال هو نفسه لان الداله الوحيده اللي المشتقه ديالتها كتبقى هي. ولكن ما نساوش بان عندها اس داله، يعني ديك الداله خصنا نديرو ليها الاشتقاق. ناقص تي على طو المشتقه ديالها هي ناقص واحد على طو، لان تي كتبين لنا بحال شكل اكس، هي ناقص واحد على طو. الناقص في الناقص غيعطينا الزائد، اذا واحد في طو اكسبونونسيال موان تي على طو. هادو هما اهم المراحل، الا درتيهم صحاح راه ما يوقعلكش مشكل من بعد، لان تيبقى لك التعويض في المعادله التفاضليه، غتنشر وغادي تشتق. اذا كنكتبوا الجمله نعوض في المعادله التفاضليه. المعادله التفاضليه اش خصها ال على اخ توتال، واخا ال على اخ توتال فوا دي اي على دي تي، غنعوضها بداكشي اللي لقينا، دي اي على دي تي ها اللي لقينا اللي هو اش، اللي هو ا في واحد على طو اكسبونونسيال موان تي على طو، زائد شنو هي اي؟ شنو هي اي؟ هي هذه غنعوضها بهذه ولا بهذه؟ غنعوضها من الاحسن بهذيك اللي منشوره بالمنشوره، يعني هذه اي غنعوضها بديك اللي نشرت في الاول. يعني كما قلت لكم راه العمليه سهله، يكفي انك تعوض اللي هي ا ناقص ا ناقص اكسبونونسيال موان تي على طو كتساوي او على اخ توتال. كما كتشوفوا شحال من حد عندي، الحد الاول والحد الثاني الحد الثالث الحد الرابع. في حاله اذا كانت عندنا رتبه التوتر نازله ما غاديش يكون عندي هذا الحد، غيكون كيساوي صفر. لذلك هنايا كما كتشوفوا هذا الحد الاول وهذا الحد الثالث عندهم عامل مشترك اللي هو ا اكسبونونسيال موان تي على طو. غنعمل به، ها هي عندي ا اكسبونونسيال موان تي على طو نعمل بها، ها هي. ملي كنعمل بها اش كيبقى لي؟ نعمل بها ا اكسبونونسيال موان تي على طو، اش بيبقى ليا ال على اخ توتال فوا واحد على طو. نمشي للجهه الاخرى اش بيبقى ليا؟ ناقص واحد. ردوا بالك الاغلبيه كينسى هاد الناقص، لان انت هزيتي هادي راه ما تنساش راه مضروبه في ناقص واحد، يعني الا عملتي بها غيبقى لك ناقص واحد زائد من طبيعه الحال ا، وغنجيب هذه اللي هنا بتولي هي او على اخ توتال. باش تحقق تساوي صفر. باش تحقق هذه المعادله مهما يكن الزمان خص يكون هذا كيساوي الصفر، خص هذا يكون كيساوي الصفر، وخص هذا يكون كيساوي الصفر. هذا علاش ما خديتوش كياخذ الصفر؟ لان الاكسبونونسيال دائما اكبر من الصفر قطعا، يعني عنده قيمه موجبه قطعا. اذا اش كندير؟ ال على اخ توتال واحد على طو ناقص واحد كتساوي صفر. اش كتعني هادي؟ هاد ناقص واحد باش نمشي للجهه الاخرى بتولي واحد، يعني هي ال على اخ توتال في واحد على طو كتساوي واحد. والطو غتمشي تطلع كانت في المقام غتولي في البسط، اذا بتولي هي الطو كتساوي ال على اخ توتال. ردتوا البال، طو كتساوي ال على اخ توتال. هذه مهمه بزاف، اللي هي طو كتساوي ال على اخ توتال. والدارة اخ سي الا بقيتو عقلتو ان الطو كانت تساوي لنا اخ فوا سي، وهنا كتساوي ال على اخ توتال.
ما تخلطوش ما بين الدارة اغ سي والدارة اغ ال. اذا طو كتساوي ال على اغ توتال. نمشيو لهنايا ا ناقص او على اغ تي، ا ناقص او على اغ تي كتساوي صفر. اذا هذا كيعني ان ا كتساوي او على اغ تي. صافي. اذا من هنايا لان فاش يطلبوا منك الحل تيطلبوا منك تعبر على ا و الفا او لا طو. طو قلنا هي ال على اغ توتال، والفا هي المقلوب ديال الطو. الالفا هي مقلوب على الطو، اذا الفا هي المقلوب ديال الطو يعني هي اغ توتال على ال في حاله اللي عطاوكم الفا. كما كتشوفوها حنا وجدنا ا ووجدنا الفا. التقنيه والطريقه الى حفظت ديال اغ سي راه هي اللي كتستعمل بالنسبه للداره اغ ال. الا لاحظتوا نفس الحل اللي كنا لقيناه في الداره اغ سي كنديروا نفس الطريقه باش تعاملنا، هي نفس الطريقه باش كنتعاملوا في الداره اغ ال. وبالتالي كتجبد طو كتجبد ا اللي كتساوي او على اغ توتال، وبالتالي التعبير ديال اي دو تي، وبالتالي التعبير ديال اغ دو تي هو اش اي دو تي. اي دو تي كيساوي ا. شنو هو ا؟ هي او على اغ توتال عامل لواحد ناقص اكسبونونسيال موان تي على طو. طو راه قلنا هي ال على اغ توتال. نمشيو للسؤال الخامس. باستعمال معادله الابعاد حدد بعد الثابته الطول. هذا السؤال كيطرحوه في الداره اغ سي وكيحطوه في الداره اغ ال. اغ سي راه شفناه، نشوفوا بالنسبه للداره اغ ال. بالنسبه كما كنعرفوا بان طو كتساوي ال على اغ توتال. بما انهم تهضروا على معادله الابعاد اذا مرغم علينا ولا ملزم علينا نديروا المعقوفتين باش نقولوا للمصحح باننا حنا ما كنقلبوش على قيم، ولكن كنقلبوا على البعد ديال الطوب، على الوحده ديال الطوب. لذلك هنا ماشي ضروري، ماشي ولا بد ديروا القيم، ماشي اصلا ممنوع، يعني خصك دير غير الوحده. باش تلقى الوحده ديال الطوب خصك تكون كتعرف الوحده ديال ال ولا البعد ديال ال والبعد ديال ال. نجبدوا ال منين جات اصلا؟ جات بالعلاقه ديال يو ال كتساوي ال دي اي على دي تي زائد ار اي. حنا ما كنخدموش ب ار اي، نعتبروا بان المقاومه الداخليه مهمله، لان ديما كنقول لكم ونعاود لكم هنا ماشي الهدف الحساب، ولكن الهدف هو البحث عن البعد. لذلك هذا الطرف ما كنستعملوش في معادلات الابعاد، كنستعملوه هي ال دي اي على دي تي. حنا علاش كنقلبوا على البعد ديال ال؟ اذا هذه بتمشي للجهه الاخرى، اذا باش تمشي للجهه الاخرى خصها تقلب. اذا ال اشنا هي يو ال في دي تي على دي اي. احنا قلنا ال. نمشيو نشوفوا ار منين جات؟ من قانون اوم. كنعرفوا بان قانون اوم كتساوي ار فوا اي. هنايا كاين بعض منكم اللي غايقول لك استاذ حنا كنقلبوا على اغ توتال. اولدي حنا ما كنحسبوش دابا، كنقلبوا على الوحده، يعني يكفي دير غير راه الوحده ديال هي الوحده ديال اغ توتال. اغ توتال شنو هي الوحده ديالها؟ اوم، والوحده ديال هي اوم، يعني يكفي تستعمل هذه العلاقه. اذا اشنا هي هي يو ار على ملي عرفنا ال منين جات و ار منين جات يكفي دابا اننا نعوضوا في العلاقه ديال الطو. عندنا الطو كما كتشوفوا طو كتساوي نديرو كسر البعد ديال ال اللي هو اش يو ال في دي تي على دي اي مقسمه على ار. شنو هي ار؟ هي يو ار على اي. ومن طبيعه الحال ما نساوش كل وحده نديروها بين، لان تنقول للمصحح انني ما بغيتش نحسب، راه كنقلب على الوحده. يعني هاد المعقوفتين كنرمزوا بها الوحده، يعني كنقلبوا على البعد. كما كتشوفوا البعد ديال يو هو البعد ديال يو ال هو البعد ديال يو ار، بجوجهم عندهم نفس الوحده اللي هي الفولت، يعني ممكن نضربوا عليهم. البعد ديال دي اي جات في المقام والبعد ديال اي جات في المقام، حتى هما عندهم نفس الوحده. كما كتلاحظوا بقات لي دي تي. شنو هي دي تي؟ البعد ديالها اللي هو السكون. وبذلك هذا طريقه كافيه باش نجاوبوا على هذا السؤال اللي هو تحديد بعد الطول. نمشيو للسؤال السادس. باعتمادك على المنحنى عين قيمه زيرو. بالنسبه لهذا المنحنى كيفاش ممكن نتعاملوا معاه؟ هذا المنحنى كنجبدوا منه جوج ديال المعطيات. هذا المنحنى كنجبدوا منه جوج ديال المعطيات. هاد جوج المعطيات شنو هما؟ بطبيعه الحال قلت لكم
الا خرج لينا خرجنا المعادله التفاضليه باي غيعطيونا هادي، غيعطيونا هذا. الا خرجنا المعادله ديال يو ار غيعطيونا هذا. هي اللي خصكم ديروا في بالكم الطو ما تحتاجش انت ترسم المماس كما كنقولها ونعاودها، وما كيرسموا لك المماس، يكفي انت تقلب على المقارب في النظام الدائم ودير الاسقاط، هذا هو اللي غيعطيك الطو. يعني هما كيرسموا لك المماس. الخدمه ديالك انت كما قلت لك كتقلب على المقارب، وكتنزل. هذه هي الطو. هاد الطو راه هي هاد الطو، يعني هذه القيمه اللي غتخرج لك هنا هي اللي غتخرج لك هنا، سواء كان اي ولا سواء كان يو ار. الاختلاف اللي كاين هو هاد القيمه القصويه شحال كتساوي هنايا. الا كانت اي هي او على ار توتال، وإلا كانت يو ار الا عقلتوا المعادله التفاضليه اللي كانت خرجت لينا هنايا كانت هي او في ار على ار توتال. الله يرضي عليكم ردوا البال. الا كان يو ار كتساوي او في ار على ار توتال، لان فاش كدير الحل ديال المعادله التفاضليه كيكون هنا او في ار على ار توتال الا كانت هنا يو، والا كانت اي كتكون او على ار توتال. حنا غنلتزموا باي. انا هذه كنعاود نفكركم لا تلفوا. نمشيو للسؤال. كما شفتوا هنايا المنحنى عطاني جوج القيم. عطاني القيمه ديال او على ار توتال اللي كيسميوها الناس اي زيرو، كاين اللي كيسميوها بعض التمارين اي زيرو، ولا الطو. شنو هي اي زيرو؟ يعني شده التيار في النظام الدائم اللي كيكون ثابت من طبيعه الحال، اللي هو او على ار توتال على الطو. هنايا نمشيو نشوفوا هنايا باعتمادك على المنحنى عين قيمه اي زيرو. شنو هي اي زيرو؟ هي اكبر قيمه. نشوفوا المنحنى اللي عندنا حنا في التمرين. كما كتشوفوا اكبر قيمه هي 120، ونشوف الوحده اللي هي ميلي امبير. اذا من مبيانيا كنكتبوا هكا، كنكتبوا في ورقه التحرير اي زيرو كتساوي 120 ميلي امبير. نمشيو للسؤال الاخر. واستنتج قيمه ار. الصغيره. كنعرفوا بان اي زيرو اش كتساوي؟ هي او على ار توتال. اش ممكن نجبد من هنا؟ غنجبد ار توتال، ومن ار توتال غنجبد ار صغيره. ار توتال شنو هي او على اي زيرو، و او راه عطاونا فيها هي 12، و اي زيرو هي 120 ميلي. كنقولها ونعاودها ميلي امبير. ميلي لتر اي حاجه فيها ميلي كنضربوا في 10 اس ناقص 3. الا حسبتوها بالكالكولاتريس غتخرج لكم بان ار توتال هي 100 اوم. هذه ار توتال، ولكن حنا بينا ار صغيره. كنعرفوا بان ار توتال حنا اللي وضعناها انها كتساوي ار كبيره زائد ار صغيره. اذا ار صغيره اللي هي ار توتال ناقص ار كبيره. ار توتال لقينا فيها 100، و ار كبيره عطاوها لنا في المعطيات اللي هي 80 اوم ناقص 80، وبالتالي ار صغيره تخرج لنا هي 20 اوم. كما كتشوفوا انطلاقا من البيبيان خرجنا القيمه ديال اي زيرو، و اي زيرو عطاتنا القيمه ديال ار توتال، و ار توتال عطاتنا القيمه ديال ار. اذا الا طلبوا منا ار صغيره ولا ار كبيره اكيد غادي تستعمل القيمه في النظام الدائم اللي هي او على ار توتال في حاله الا كان عندنا اي زيرو. اما الا كانت عندنا يو ار راه غتكون او في ار على ار توتال. فهمنا؟ اذا ردوا البال اش عندكم من نوع ديال المنحنى. هنايا عين مبيانيا قيمه الطو. كما قلنا الطو هي تيكونوا راسمين لك المماس. انت الخدمه اللي غادي تستعمل المقارب، عترسم انت المقارب. النقطه اللي غادي تلقاو فيها غدير لها الاسقاط. لذلك نمشيو كيديروا الاسقاط هنا ولدي راه القيم ديال اي، وهنا القيم ديال تي، والطو عندها بعد زمن، يعني الاسقاط غيكون هكا. هذا هو القيمه ديال الطو. كما كتشوفوا الاسقاط ديال الطو عطانا القيمه ديال جوج ميلي سكوند. اذا مبيانيا ثاني كنقولوا مبيانيا الطو كتساوي ال على لا القيمه ديالها مبيانيا شحال خرجت لنا هي 2 ميلي سكوند. نمشيو للسؤال الاخر. مباشره فاش تتحسب الطو كيطلبوا ال. عقل عليها الطو موراها ال. ها انت اي زيرو كتعطينا القيمه ديال ار، والطو كتعطينا القيمه ديال ال. عندنا كنعرفوا بان الطو كتساوي ال
على اغ توتال. حنا علاش كنقلبوا على ال؟ اذا اغ توتال غتمشي تجلس حدا الطو، غتساوي هي طو في اغ توتال، ونديرو التسبيق العددي. كما كتشوفوا الطو كتساوي 2 ملي سكوند، يعني 2 في 10 أس ناقص 3، و اغ توتال لقينا فيها 100. اذا الا حسبناها بالكالكولاتريس غتخرج لكم 0.2، وقبيله قلت لكم ال الوحده ديالها هي الهنا، اذا ها هي ال لقيناها. نهمل مقاومه الوشيعه اغ كتساوي 0، يعني هاد اغ غتولي كتساوي 0، يعني التعبير يولي هي يو ال كتساوي ال دي على دي تي. ياك اكتب التعبير العددي ماشي التعبير الحرفي. انا نشرح لكم شنو هو الفرق ديال يو ال. ديال يو ال اش قال لنا؟ يو ال حنا كنعرفوا بان التعبير ديال يو ال، هاد العلاقه خصك تكون حافظها. يو ال كتساوي ال دي اي على دي تي زائد ار اي. بما ان قال لك المقاومه الداخليه تساوي الصفر، اذا صفر في اي راه هي صفر، يعني يبقى لي هاد التعبير. هنايا خصني دي اي على دي تي نشوف شنو هي. هاد دي اي على دي تي كنعرفوا بان اي كتساوي او على اخ توتال في 1 ناقص اكسبونسيال موان تي على طو. حنا بنا المشتقه، الا عقلتوا حتى المشتقه حسبناها فاش طلبوا منا تعبير او الفا، حسبناها. الا عقلتوا كنا حسبناها خرجناها دي اي على دي تي، خرجت لينا هي ا في 1 على طو في اكسبونسيال موان تي على طو. خرجناها في السؤال اللي قبل، هذا هو دي اي على دي تي. كنعرفوا بان ا قلنا هي او على اغ توتال، والطو هي اش؟ هي ال على اغ توتال في اكسبونسيال موان تي على طو. هاد اغ توتال غتمشي مع هاد اغ توتال وتبقى لي او على ال. اذا دي اي او على ال في اكسبونسيال موان تي على طو. فين غنحتاج هادي؟ لان هما طلبوا مني يو ال. شنو هي يو ال؟ هي ال دي اي على دي تي، والدي اي على دي تي احنا حسبناها قبل، خرجت لينا هي ا في 1 على طو اكسبونسيال موان تي على طو. يعني الخدمه اللي مطلوب منك هي تعوض ا بالقيمه ديالها اللي هي او على اخ توتال، والطو تعوضها على ال على اخ توتال، عاد تختزل عاد تبقى لك او على ال. اذا يو ال كتساوي ال في دي اي على دي تي. دي اي على دي تي خرجت لنا هي او على ال في اكسبونسيال موان تي على طو. هاد ال كتمشي مع ال ويبقى ليا او اكسبونسيال موان تي على طو. هذا كيتسمى التعبير الحرفي. وشنو التعبير العددي؟ يكفي انك تعوض او بالقيمه ديالها والطو بالقيمه ديالها، هذا هو التعبير. والتي تعوضها لا، حيت تي متغيره بحال شكل اكس، ميمكنش تعوض، يعني القيم ديالها ما عندهاش قيمه محدده. اذا اش بيولي كما قلنا يو ال بتولي هي او اكسبونونسيال موان تي على طو. اذا خصنا الطو خصنا نحسبوها. الطو قلنا هي اش؟ هي 2 ملي سكوند. اذا القيمه ديالها عطاوها لينا اللي هي 12، والاكسبونونسيال موان تي على طو اللي هي 2 ملي سكوند في 10 أس ناقص 3. هذا هو التعبير العددي ديال يو ال. نمشيو للسؤال الثالث. السؤال الثالث: احسب الطاقه المغناطيسيه او ام المخزونه في الوشيعه. حنايا نعاود ما فيها باش نذكركم في الطاقه الكهربائيه، حيت قلنا المكثف كيخزن طاقه كهربائيه مخزونه في المكثف. هادشي اللي كنا شفنا وكنا رمزنا ليها ب او كتساوي 1 على 2 سي يو سي. دابا السؤال: اشنا هي الطاقه اللي مخزونه في الوشيعه؟ قلنا الطاقه هنا الطاقه الكهربائيه المخزونه في المكثف هي هذه. دابا نشوفوا الطاقه المغناطيسيه المخزونه في الوشيعه. الوشيعه كتخزن طاقه مغناطيسيه اللي كنرمزوا لها ب او ام. هي تقريبا نفس التعبير، كاين هنا 1 على 2 حتى هنا كندير 1 على 2. هنا عندنا المكثف اللي السعه ديالته سي، هنا عندنا وشيعه اللي معامل التحرك الذاتي ديالها ال، يعني كندير هنا ال. المعادله التفاضليه كنا خرجنا هي يو سي، هنا المعادله التفاضليه خرجنا هي اي، يعني اي او سي.
هذا هو التعبير ديال الطاقه المغناطيسيه. 1/2 اللي خصك تكون حافظها ما كيعطوهاش لكم. وهذه الطاقه المغناطيسيه اللي مخزونه في الكهربائيه اللي مخزونه في المكتف. دابا بقى هذا التطبيق العادي، ولكن هذه كما كتشوفوا عندها بزاف د القيم. اش من قيمه اللي غناخذ؟ غنعاود نرجع للسؤال. في الواشعه خصها ولا بدا قلناش من اللحظه، في الغالب كيقول لكم في النظام الدائم. في النظام الدائم الا قلنا في النظام الدائم راه غتكون هي 120. الا قالك في شي لحظه مثلا اللحظه واحد مثلا قالك في اللحظه واحد، اش كدير؟ كدير الاسقاط على المنحنى وغتشوف ديك الساعه شحال كتساوي. اذا اللي القيمه اللي غتحط هنا هي القيمه اللي لقيتي في هذه اللحظه. ولكن مادام قلنا في النظام الدائم اذا اوتوماتيكمون غناخذ 120 ملي امبير. اذا غنعوض 1/2 ال لقيناها هي 0.2 الا عقلتو، و اي في النظام الدائم هي 120 ملي امبير. وندير أس 2 ونحسبها بالكالكولاتريس وعاد تعطيني القيمه ديالها. دابا نمشيو للسؤال الاخير. السؤال الاخير قبل ما نشرح خصني نبدا نشرح لكم بواحد لاشيما اللي كنتو كديروها في اول الدرس كيديرها لكم الاستاذ. مثلا عندي هنايا وشيعه موراه مصباح، وهنايا عندي مقاومه موراها مصباح، ياك؟ من طبيعه الحال كنديرو بين مربوطين واحد المولد، واحد القاطع ديال التيار كما كتشوفوا. فاش كنغلق التيار غلق قاطع التيار، اش كتعني هذه؟ اقامه التيار، يعني كدير اقامه ديال التيار. اش كيوقع؟ هذا المصباح اللي كيكون مرتبط على التوالي مع كيشعل فوريا، اما داك اللي كيكون مرتبط على التوالي مع الوشعه كيبقى واحد المده زمنيه عاد كيشعل. لاحظوا هذا كيشعل فوريا وهذا تيبقى واحد المده زمنيه عاد تيشعل. يعني اش كنقولوا؟ ان الوشعه تقاوم، ماشي ديك الساعه في ديك اللحظه شعلات، تقاوم ما شعلش المصباح اللي مركب معاه، تقاوم اقامه التيار. ليك ثاني فاش نفتحوا قاطع التيار. فتح قاطع التيار يعني انعدام التيار. فاش كينعدم التيار اش كيوقع؟ هذا المصباح ديك الساعه كيطفى، ينطفئ المصباح اللي مركب على التوالي مع ولكن هذا كيبقى واحد المده زمنيه عاد تطفى. يعني اش كيبان لينا؟ بانه الوشيعه قاومت في الاقامه ديال التيار وقاومت في الانعدام ديال التيار. لذلك الجواب على السؤال ما تاثير الوشيعه على اقامه او انعدام التيار، اش كتقول لهم الجواب؟ الوشيعه تقاوم. كيفاش كتصيغ الجواب؟ ها كيفاش كتكتب؟ الوشيعه تقاوم. الا قالك اقامه غتقول تقاوم اقامه التيار. الا قال لك انعدام غتقول ليه الوشيعه تقاوم انعدام. يعني هكا كتصاغ الجواب. وهذا الشيء اللي عندك في الضرائر يكفي تضبط هذه الاسئله وان شاء الله غادي يكون خير. موعدنا في الضرائر